وعليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم اسأل أحمد صبحي منصور. سؤال يقول أنه تبرع بمبلغ ثم أراد أن يسترجع هذا التبرع، هل هذا حرام؟ أقول ليس حراما، ولكنه أضاع الثواب. يعني حين يتبرع يبقى أضاع الثواب، وكفى بهذا يعني خسارة له. سؤال آخر: كنت أعمل في بلد وتكسبت هناك أموال من حرام من داخل الدولة، ورجعت بلدي وتبت، والمشكلة أني لا أستطيع إرسال المال إلى الجهة التي أخذتها منه، وأنا لا أريد هذا المال، كيف أتصرف فيه؟ أقول له: تبرع به لوجه الله جل وعلا. هنا سؤال آخر يقول: شخص لديه راتب $1000، ينفق في البيت $300 ويتبقى $700، هل الحق الشرعي للزوجة لشيء من $700 دول، أم النصف أم الربع؟ حكاية النصف والربع ديت في الميراث يعني ده موضوع تاني. احنا بنتحدث هنا على الإنفاق، وده بقى اللي يعني هنحاول نوجزه هنا. أولا، في الإنفاق على النفس وعلى البيت والأسرة لا بد من التوسط، وده اللي ربنا قال: ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك، ما تكونش بخيل وممسك، ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. ده الآية 29 من سورة الإسراء. وسورة الفرقان: والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. في بعد كده بيبقى فائض اللي هو العفو. من هذا الفائض أنت تخرج يعني الصدقة. ربنا سبحانه وتعالى: ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو. العفو اللي هو ما يتبقى. و يعني ربنا سبحانه وتعالى قال: والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. يعني لابد أن تضع بينك وبين نفسك مبلغا تخرجه. يعني طبعا الجماعة اللي بتوع السنة يقول لك 2.5%. لا، أنا في نظري يعني إن هو كلما يعني زاد ما تتبرع به لوجه الله سبحانه وتعالى، ده معنى يعني يقرض الله قرضا حسنا. فربنا سبحانه وتعالى يوسع لك في رزقك، وما انفقتم من شيء فهو يخلفه والله خير الرازقين. يعني بدل ما تاخد من البنك بفائدة كذا، لا، ربنا هيديك فايدة أكتر. وقد يكون يعني هذا التوسعة في الرزق مش مجرد فلوس تخش في جيبك، لا، مجرد ان هو ربنا سبحانه وتعالى ينجيك من مرض، ربنا سبحانه وتعالى يوفق ابنك الى اخره. فلابد ان انت تضع نسبة قابلة للزيادة والنقصان، ولما تكون ذلك يكون احسن ابتغاء مرضات الله سبحانه وتعالى. هنا سؤالين بقى عن معنى يحبط الله الاعمال، وعن مصير الذين يعملون الأعمال الصالحات وهو كافر أو مشرك أو يعني منحل. وبيقول لنا بقى زي ما حكاية موائد الرحمن في رمضان اللي بتعملها الرقصات وبتاع، وأعمال الخير التي يقدمها الفاسدون. وهل هي حرام على الناس اللي هم يعني بياخدوا هذا، أو الناس اللي بياكلوا في موائد الرحمن؟ أولا، ليس حراما الأكل من هذا، وليس حراما أن تأخذ صدقة من إنسان فاسد أنت مش لك دعوة. الفلوس اللي دفعها لك مش مكتوب عليها حرام أو حلال، هو اللي بيتحمل المسؤولية. يعني ليس حراما قبول صدقة من شخص يكسب ماله من حرام، ليس حراما على الآخذ، إنما الحرام على من يكسب ماله بالإثم والعدوان. وخلي بالك، المؤمن لا يقدم صدقة إلا من المال الحلال، وده اللي ربنا قاله: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا، يعني تظلموا الناس يعني فيه، واعلموا أن الله غني حميد. دي الآية 267 من سورة البقرة. الذي صدق من المال حرام والذي تبرع بالخير دون أن يؤمن إيمانا حقيقيا، ذلك الذي يعني كل همه في الدنيا ولا يؤمن بالآخرة،
الله سبحانه وتعالى يكافئه في الدنيا لكن لا نصيب له في الآخرة. وده اللي ربنا قال سبحانه وتعالى في سورة هود الآية 15-16: من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. يعني واحد لا يؤمن، ما يؤمنش بالآخرة وعايز الدنيا وبس، بس بيطلع خير، فربنا سبحانه وتعالى بيجزيه خير في الدنيا ومش بيظلمه. وفي نفس الأمر هو اللي بيطلعه من ربنا اللي اداهوله، فربنا بيديله خير في الدنيا لكن في الآخرة لا. قلت الآية التالية: أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. فإذا بقى يعني مثلا قول واحد من الناس، مش عايزين نسمي أسامي، بيتبرع بملايين وبيتبرع بملايين إلى آخره، فربنا سبحانه وتعالى بيعطيه أجره في الدنيا. لكن إذا كان لا يؤمن بالله ولا باليوم الآخر، يعني بيؤمن بأحاديث ضالة، بيؤمن بيقدس بشرا إلى آخره، ومش عنده الآخرة، يعني بقول لك يعني إن هي هاتنا الدنيا نموت ونحيا وإلى آخره، فده ليس له في الآخرة من نصيب. هنا بقى هنخش معنا حبط العمل. يعني العمل اللي هو قدامه ده ربنا أحبطه. يعني ايه أحبطه؟ يعني لم يقبل هذا العمل، يعني ضيع ثمرته. كلمة الحبط أصلا يعني في أصل اللغة العربية جاء من حبطة الدابة. يعني ايه؟ الدابة تكون مريضة فتورم، فتبان ان هي ايه، ما شاء الله سمينة وحلو، لكن هي جواها مرض. فصاحبنا الذي يقدم أعمالا صالحة وترى ان هي كذا كذا كذا، في نهاية الأمر هو بيعمل مرض. يعني هو لا يستفيد من هذا، لأن يعني يأتي يوم القيامة وربنا سبحانه وتعالى يضيع هذا العمل. وربنا سبحانه وتعالى صور هذا حبط العمل في صور رائعة جدا. يقول لك سبحانه وتعالى: مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم، يعني أعمالهم الصالحة، كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون على شيء مما كسبوا ذلك هو الضلال البعيد. الآية 18 سورة إبراهيم. تخيل بقى أعمالهم زي إيه؟ رماد، والريح ضيعته، ما عادش بقى في رماد موجود على الأرض. ده بقى الأعمال بتاعت المشرك الصالحة يعني التي تضيع. وفي سورة النور: والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة، يعني ميراج، يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب. أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. فده تشبيه برضو للواحد اللي بيعمل أعمال صالحة وبيموت وهو كافر. فزي الواحد اللي ماشي في صحراء وشاف من بعيد مية وهو عطشان، لما يروح هناك ما يلاقيش حاجة. أو واحد بقى في بحر الظلمات تحت وفوقه موج ومفيش فيه نور، إذا حتى طلع إيده ما بيشوفهاش، نفس الحال. والآية 23 سورة الفرقان يقول سبحانه وتعالى: وقدمنا إلى ما عملوا من عمل، أي من عمل صالح، فجعلناه هباء منثورا، ضاع. خلي بالك أن التحذير من إحباط العمل جاء لكل الأنبياء كما جاء لخاتم النبي. ربنا قال: ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولا تكونن من الخاسرين. دي الآية 65 من سورة الزمر. وده بيدخل في آلية وزن العمل يوم القيامة. إزاي بقى؟ أنا لنفرض أن أنا مؤمن ومتقي، بس طبعا لي سيئات، فربنا سبحانه وتعالى بيغفر السيئات لي، أنا تبت عنها إلى آخر، فبيغفر السيئات وبيضاعف الحسنات، إذا بنجح. طب إذا أنا متعاصي أو كافر ولي عمل صالح وآخر سيء، فربنا سبحانه وتعالى بيحبط العمل الصالح، بيضيع ثمرته، لا يبقى لي إلا العمل السيء فأدخل النار. فندعو الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من عباده الفائزين يوم القيامة.